السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بونجور مي شير ابوني. تنتمنى تكونوا بألف خير إن شاء الله بإذن الله. اليوم إن شاء الله نهار جديد ووصفة جديدة، غادي نشارك معكم واحد الوصفة اللي جبتها لكم سهلة ماهلة، اللي هي لا تارت بوم. لا تارت بوم اللي هي سهلة هاد التورته هذه ديال التفاح. على بركة الله. ما صعيباش، ما وعراش، وكتوجد في الحين. والمكونات ديالها جد بسيطه، لانني انا جبت لاباط اللي هي ديجا بخيت و صافي. يعني ما عجنتهاش. هانتوما انا نوريكم، انا شريتها من بيان سور من المغازات. لاباط فيتي غادي تشريو لاباط فيتي، اولا المره الجايه غادي نصاوب معكم لاباط ديالها قبل ما نديرو التورته باذن الله. اذا غادي ندوزو المكونات الباقيه. هانتوما كما قلت لكم عندنا لاباط فيتي، وعندنا لا كومبوت دو بوم، يعني هو التفاح تنقطعوه وتنديروه تيطيب وتنطحنوه وتيعطينا هذا القوام هذا. غادي نخلي لكم الوصفه وغادي نقول لكم كيفاش درت ليه. طبعا انا غادي ندوز الباقي. عندنا طبعا جوج ديال التفاحات، غادي نغسلوهم، راني غاسلاهم، غادي نقيوهم. بالنسبه لهذا الوصفه يعني ديال كما قلت لكم هذاك كيفاش درت حتى صاوبت لا كومبوت دو بوم. سهل. ودابا انا عندي جوج تفاحات كبارين، ومن حيث بدات ملي كنشوفوا التفاح بدا تيطيب شويه، صافي تنديروا بها هكايا لا طارت بوم تجي زوينه. عندي هنايا لا بات فيتي كما قلت لكم، عندي الزبده باش غادي ندهن غير لو مول ديالي، عندي ساشيات ديال الفاني، وعندي القرفه، وعندي السكر سنيده، وصافي هادشي اللي كاين في هذه الوصفه هذه. اذن غادي غسلت التفاح ديالي، غادي نقيه. ها انتم عندي انايا خلاص هذا الموس هذا اللي تيحيد القلب. الا لقيتوه وحدك، ما لقيتوش يعني كل واحد يدير كيفاش ما بغى. انا تنحيد بهذا الموس، شريته على حساب نيت التفاح وتيجيني ساهل، كنحيد هاد القليبات هادو. دابا غادي نقي هاد التفاحات، و ميم طون غادي نعطيكم لا غوسيت كيفاش درت لا كومبوت. يعني هو ديك شنو نقول لكم، لا كومبوت يعني التفاح المطحون. هانتوما تديروا مثلا جوج ديال التفاحات صغار، او الا كانوا كبارين تديروا تفاحه وحده كافيكم للطاخ بوم. كتجيبوا ديك التفاح تتقشروها وتديروها في كاسرونه، وتديروا 4 كاس ديال الماء. 4 كاس يعني ربيع صغير ديال الماء. علاش؟ لانه هو براسو راه فيه الماء كيبدا يطلق الماء ديالو. كديروا معاهم، كتخليوه كيطيب في ديك 4 كاس ديال الماء، وتزيدوا معاه سكر سنيده، كتزيدوا معاه واحد 2 ديال المعالق على حسب الذوق. بغيتو حلو بزاف تديروا 2 معالق كبار، بغيتو يكون محلوش بزاف تديروا معلقه ولا معلقه ونص. فوالا تتخليوه حتى يطيب مزيان، وتتردوا بالكم باش ما يتحرق لكم، ومن بعد تتميكسيوه تطحنوه تعطيكم نفس القوام بحال هذا اللي عندي انايا. صافي دابا انا نقيت التفاح ديالي. طبعا انا هاد لي ديشي هادو تنخليهم الجريده عندي، كنجمعهم كندير بهم الكومبوست. Voilà, j'ai nettoyé mes 2 pommes. Voilà, comme vous le voyez, avec la pâte feuilletée. Voilà, j'ai la pâte feuilletée, comme on avait dit, j'ai le beurre pour le moule, et puis j'ai un sachet de vanille, et j'ai la cannelle, et j'ai la compote de pommes. La compote de pommes, c'est facile. Si vous voulez la préparer vous-même ou l'acheter prête, comme vous voulez. Alors, pour la préparer, vous prenez 2 pommes, de petites pommes, vous les épluchez, vous les nettoyez, et puis vous les coupez en morceaux, vous les mettez dans la casserole, vous mettez le quart d'un petit verre d'eau. Mettez-les avec un petit peu d'eau, et les faire cuire. Une fois qu'il sera bien cuit, alors à ce cas-là, vous rajoutez le sucre à votre goût, soit une grande cuillère de sucre, soit 2 cuillères de sucre, comme vous voulez. Voilà, une fois que c'est bien cuit, vous les mixez.
ce que j'étais en train d'expliquer en arabe. Et après d'avoir nettoyé mes pommes, voilà, je vais les couper en lamelles. Voilà, toutes fines. Je vais finir la quantité et puis je reviens pour la suite. ومن بعد ما نظفت التفاح ديالي ونقيته، اذا دابا غادي نقطعو على شرائح رقيقه. وهاد الشرائح رقيقه خصها تكون تجي يعني متقاده، ما تجيش وحده اكثر من وحده كما كتشوفوا، اما هكا ولا هكا، يعني اي جانب بغيتو تقطعوهم خصهم يجيو متقادين باش تجيكم في المول ديالكم تيجيكم متقاد. فوالا، يعني غادي نكمل هاد لا كونتيتي ديال التفاح. وهنايا باقي لي واحد البيبان، ملي تيكون واحد البيبان غنحيدوه طبعا. فوالا، اذا ملي كتقطعوا التفاح هكا بغيتو ديروا عليه شويه ديال السيترون تديروه عليه، ما بغيتوش ما ديروش، خفتو يجيكم حامض ما ديروهش، لان ما تخافوش، لان علاش غادي نديروا عليهم السكر من الفوق والناباج تجي لا طارت هي هذيك. صافي، غادي نكمل هاد لا كونتيتي اللي عندي ديال التفاح. وبالنسبه للتفاح انا درت غير جوج، تقدروا ديروا جوج 3 4 على حسب افراد العائله اللي عندكم، او على حسب لو سنتيمتر ديال الليمون اللي عندكم. هادشي اللي كاين. فوالا، après avoir fini de couper mes pommes en lamelles, voilà, je nettoie la place bien sûr, et puis on passera à l'étape suivante. L'étape suivante, je prends la pâte feuilletée, je prends le moule et je vais le beurrer et fariner. Je vais le préparer. On peut mettre, ça dépend du moule, on peut mettre que le beurre tout seul, il n'y a pas de problème. من بعد انا خديت لاباط ديالي اللي هي واجده، شريتها هكا واجده بيان سور، سي لاباط فيتي. صافي، غادي نطلقها في المول ديالي. انا عندي المول يعني لاباط راها كبيره والمول ديالي شويه صغير، ما عنديش المول كبير. غادي نطلقها فيه مزيان وغادي تشوفوا. من بعد غادي نكملوا الوصفه، ولكن قبل كل شيء يعني في المول ديالي خاصني نكون موجده دايره فيه شويه ديال الزبده. داكشي علاش حاطه الزبده، لان الزبده كنحتاجوها غير الليمون، غير داك البلا باش غادي نديرو فيه الزبده وشويه ديال لا فارين او لا غير الزبده. بالنسبه لمتى تكون هاد لاباط فيتي واخا نديرو غير الزبده بوحدها راه ما كيلصقش. فوالا، انا درت ليه الزبده، هذا ديال الدجاج درت فيه الزبده ودرت فيه فرينه. Après avoir préparé le moule avec j'ai mis un peu de beurre et un peu de farine. Voilà, là je vais étaler ma pâte là-dedans. Je vais bien ranger ma pâte là-dedans et puis comme vous le voyez, voilà. ومن بعد ما صوبت هذيك لاباط ديالي في القالب، يعني غادي نتقبها بالفرشيطه باش ما تنفخش لينا وكتجي لاباط عوجه، يعني كتجي ديك لاطارط عوجه. حاولوا تقبوها. اذا كاينين جوج ديال الطرق على حسب الفران. الا خفتوا لاباط ما طيب ليكمش هكايا، انا تنفضل البنات نقولها لكم ديروها طيب واحد 2 3 مينوت ولا حتى 5 مينوت. ديروها طيب قبل ما ديروا فيها هاد الوصفه، قبل ما ديروا فيها هذا طيبوها غير شويه ديك لاباط باش تجيكم طيبه، ما تجيكمش معجنه، على حساب الفران. تنقولها وتنعاودها. الا بغيتوا تقدروا تقبوها هكا، ديروها طيب واحد 2 3 مينوت، واحد 2 3 دقائق 4 دقائق، هي شويه. ملي تشوفوها بدات تتلوح حتى طيب، صافي خرجوها باش تزيدوا ديروا فيها هاد لا كومبوت دو بوم وديروا فيها التفاح وديروا فيها صافي. اذا فوالا، من بعد ما صايبتها غادي راني تقبتها بالفرشيطه وغادي ندير فيها لا كومبوت دو بوم. هذاك التفاح اللي طحنته اللي طيبته وطحنته. Voilà, d'après avoir piqué ma pâte, bien sûr avec une fourchette pour qu'il gonfle pas.
soit vous la mettez au four si vous avez peur qu'elle soit pas bien cuite. Vous la mettez 2-3 minutes et après vous la sortez et vous mettez bien sûr le reste des ingrédients, c'est-à-dire la compote de pommes et les pommes et les tranches de pommes. Soit vous la mettez comme ça si vous êtes sûr que vous avez un bon four et qu'il soit bien cuite. Voilà, moi, voilà, j'ai pas mis le mi-cuit, ça fait dire que je l'ai laissé comme ça. Voilà, d'après avoir fait ça, voilà, je vais étaler toute ma compote là-dedans avant de mettre la pomme. Et par la suite, je vais mettre la pomme. وحاليا انا درت التفاح ديالي، يعني هذاك التفاح اللي طحنت اللي طيبته وطحنته مع شويه ديال سنيده، وزدت فيه واحد الساشيه ديال الفاني. دابا غادي ندير لا كانيل، غادي ندير يعني القرفه. اللي ما تتعجبهاش القرفه ما ديرهاش، انا تنحمق على التفاح والقرفه تيجيو رائعين. والله البنات يجربوها وما غاديش تندموا، راه تيجي التفاح مع لا كانيل تيجي مع القرفه تيجي رائع. وبالنسبه لهنايا غادي نحطوا التفاح ديالنا اللي هو خضر بيان سور ما طايبش، غادي نحطوه في لاطارت ديالنا من فوق هذاك التفاح اللي طيبنا، وغادي تحطوه باي طريقه بغيتو كما عجبكم يعني واش ديروا هكا سيركل ولا ديروه كما بغيتو يعني. بالنسبه للتشكيل تيبقى اختياري لكم، ليسونسيال هي انها تجي طايبه مزيانه. Voilà, alors j'ai commencé à mettre les pommes, mais j'ai oublié de vous dire une chose, c'est que ma compote de pommes, une fois qu'elle était froide, j'ai mis très peu de sucre, c'est pour moi par rapport au goût, et puis j'ai mis un sachet de vanille dans ma compote. Ça lui donne un goût magnifique. Alors après le voilà, j'ai mis les pommes, voilà, vous les mettez comme vous voulez. Voilà, maintenant il est prêt. Voilà, il suffit de le rentrer au four. ودابا من بعد ما وجدت الطرطه ديالي غادي ندخلها في الفران على درجه 180 درجه. Et puis voilà, on l'a rentré au four sur un degré de 180 degrés. Et le voilà, elle n'est pas cuite totalement, mais je vais mettre le sucre au-dessus, mais un petit peu parce que moi, je n'ai pas le sucre roux, je vais mettre que le sucre blanc. Et vous, si vous avez le sucre roux, de préférence, de mettre le sucre roux et c'est encore meilleur. Voilà, j'ai que le sucre blanc, malheureusement, je vais mettre que ça. فوالا من بعد ما دخلتها الفران راه طابت، ولكن ما طابتش ديفينيتيفمون، يعني ما طابتش الطياب كله. انا ما عنديش ديك السكر القهوي، هذاك السكر الماغون اللي تنقولوا ليه سكرو. الا عندكم من الاحسن وحتى كطيبه البنات عاد تديروا السكر، علاش؟ لان كيميهها، كيطلق الماء ديالو وتتجي مميهه غير شويه باش ديك التفاح ديالنا ما يجيش مسوس. اذا الا كان عندكم السكر القهوي السكر البني ديروا لها السكر البني دو بريفيرونس، هي كيجي معاها السكر البني. فوالا ودابا غادي نولي ندخلها للفران. فوالا واحد 5 دقائق صافي وها هي بخيت. Voilà, comme vous le voyez, voilà, j'ai mis un peu de sucre au-dessus. Je vais la rentrer 5 à 8 minutes, grosso modo. Et puis, le temps que le sucre fond, et puis ça continue un peu la cuisson. Et le voilà. Voilà, alors, je viens de la sortir du four. Maintenant, je suis passée au nappage. Voilà, alors je vais mettre un peu de nappage au-dessus pour que ça brille et pour que ça la conserve mieux. ومن بعد ما خرجتها من الفران يعني راها طابت وجات غزاله. غادي ندير لها شويه ديال الناباج. علاش؟ ديك الناباج تيعطيها لا بريونس وميم طون تيعطيها واحد اللوين زويون وتيحافظ عليها، ما تيخليش الريح يدخل ليها لديك يعني ما بين التفاح وداك الشيء باش ما تغمر ليناش ولا باش ما توقع ليناش ليها شي حاجه. ونطنطا على ما تبرد باش غادي تتكال ان شاء الله الرحمن الرحيم، واخا تبقى لا كونسيرفي في الثلاجه وصافي. فوالا
Et puis voilà, je vais mettre le nappage un peu partout. Voilà, voilà. Je la laisse un peu refroidir avant de se servir. Et j'espère que ça vous a plu. J'espère que vous l'essayez. N'oubliez pas de liker, d'abonner et de partager avec les amis, la famille ou les proches. Et voilà, voilà. Ne m'oubliez pas, si vous essayez ma recette, si ça vous a plu, de m'envoyer des commentaires et likez pour moi. فوالا الوغ هذا هو الشكل النهائي ديالها كما كتشوفوا دابا حاليا. هذا هو الشكل النهائي. تتجي غساله ما شاء الله طيبه وبغيونت وواحد لوغو فيها تيجي رائع ما شاء الله. هذه هي الوصفه ديالنا ديال هذا النهار. ما تنسونيش من التعليقات ديالكم الزوينه الى عجباتكم، وما تنسوش تبارطاجيو مع الاهل والاحباب والاصدقاء. غادي نخلي لكم المقادير ديالها في صندوق الوصف، وطبعا غادي نخلي لكم انستغرام ديالي، تقدروا تدخلوا عندي باش تشوفوها من جديد. غادي نخليها في الانستغرام. فوالا ما تنسوش تشاركوني حتى في انستغرام. فوالا ما بقى لي الا نقول لكم مع السلامه والى فيديو مقبل ان شاء الله باذن الله. وتنتمنى تكون الوصفه ديال اليوم والفيديو ديال اليوم عجبكم. مع السلامه والى فيديو مقبل ان شاء الله. Voilà, il me reste qu'à vous dire voilà, merci pour votre visionnage. J'espère que vous partagez avec les amis, la famille et tous vos proches. Likez pour moi si vous aimez, laissez-moi des commentaires et voilà. Alors je vous fais de gros bisous et puis je vous dis à bientôt à la prochaine vidéo. Et voilà, avant que j'oublie, voilà, je vais vous laisser dans ma boîte en dessous, je vais vous laisser voilà tous les ingrédients, et puis je vous laisse mon Instagram si vous voulez visiter mon Instagram, ça serait avec plaisir. Et puis voilà, il ne me reste qu'à vous dire voilà, merci pour votre visionnage et à très bientôt aux prochaines vidéos. Je vous fais de gros bisous, bye bye.